السلام عليكم، مرحبا بكم على قناتي cuisine نعيم، مطبخ نعيم. اليوم جيت نبارطاجي معكم كاطو عين النمر، ما شاء الله في البنه، يذوب في الفم وليه ليه وانتم حضرتوه. Donc هذا الكاطو ما راحش يشد لكم. Alors قبل ما نبدا ما تنساوش تخلوا لي j'aime، abonnez، بارطاجوا لي هاد la vidéo مع الاحباب، وخلوا لي commentaire شباب من عندكم. ودروك نروحو نشوفو كيف الطريقة واش نستحقوا في الكاطو. نبداو على بركة الله، بسم الله. عندي margarine toujours نخدم بها، وانتم تاني اي مارغرين تخرج كاطو شباب نخدموا بها. Alors راح ندير 150 غرام مارغرين كما شفتوا، راح نديرها في ال récipient. Après نضيف عليها حبه بيض وحبه صفار، يعني زوج، حبه كاملة وحبه صفار. راح نضيف عليها نص كاس سكر عادي، هاد الكاس يديلي حوالي 220 مليلتر. Alors نخلط غاية ب la fouet، نحاول نذوب المارغرين مع البيض السكر. كما راكم تشوفوا تنجموا تخدموا او تستعملوا ال batteur، donc انا غير ب la fouet كما راكم تشوفوا حتى تذوب لي غاية المارغرين. Après نضيف عليها زوج مغارف كبار زيت، voilà، ونص كاس كاوكاو كنت déjà حمصته ورحيته في ال moyen. خلط غاية المكونات. Voilà، ونضيف عليها مغرف كبيرة نسلي، ومغرف كبيرة كاكاو. نخلط مليح. نضيف عليها مغرف صغيرة خميرة كيميائية وشوية عطر الكراميل باه ما تبقاش ريحة البيض، ونخلط مليح ب la fouet. Après نضيف الفرينة تدريجيا، و bien sûr الفرينة نصفيها وما نيبسش العجينة، نخليها طرية باه تقدروا تشكلوها. Donc كيما راكم تشوفوا راني نضيف تدريجيا حتى تتلم لي la pâte. جماعة درت حبه صفار، donc هذاك البياض اللي بقى لي غادي نرمد فيه الكاطو تاعنا، يعني غادي يقدكم. Voilà، دوك نوريكم القوام تاع العجينة. هاي بدات تلملي. Et voilà، نخليها طرية بهذا القوام، ونجيب اي moule silicone، يعني يكون عندكم الشكل تاعو يكون مدور كيما تاع الكعكات ولا يجي هكا ovale. Donc انا غادي ندير ovale، وعندي بياض بيضاء اللي كنت خليتها، يعني اللي بقات لي من صفار، وكاوكاو مدشوش. Donc راح نكور الحبات تاعي ونرمدهم في البياض البيض، après نرمدهم في الكاوكاو ونشكلهم في ال moule كما راكم تشوفوا. يعني ما كثرتش الخماره، درت غير شوية، راح يزيد غير تما. Voilà، نكورهم على حساب الشكل ال moule، يعني كرات شوية صغار. Voilà، نرمدهم في البياض، après في الكاوكاو نرمدهم bien ونشكلهم في ال moule تاعنا. Four راني شعلتهم من فوق ومن تحت على درجه 180، donc ما راحش يطولوا، le maximum 10 دقائق يطيبوا. بهاد العبر قطعت لي 40 حبه، يعني 150 غرام مارغرين، donc كمية ما شاء الله. Alors راح نكمل كامل الكاطو وراح نطيبهم. Donc ال moule silicone راح نقلبوه بهاد الطريقة، شوفوا معايا، يعني هكا بالحبه كي تخمر ما راحش تخسر في الشكل تاعها. بعد ما طيبتهم راح نرش عليهم sucre glace، ويعني في الوسط راح نزينهم بالنيسلي، والتزيين يبقى اختياري، يعني كل وحده وكيفاش تنجموا ديروا confiture، يبقى لكم الاختيار. Voilà، نزينهم بهذه الطريقة بالنيسلي، وفي الوسط راح ندير يعني لوز effilé. Voilà، نكمل كامل الكاطو ونعاود نرجع لكم. Et voilà، هاوليكم الشكل النهائي، كاطو عين النمر ما شاء الله في البنه، حاجة خفيفة تستاهل بنينه، donc ما تراطيوهاش ليه ليه وانتم حضرتوها، يعني ما راحش تشدكم. donc ماني غير نقول لكم تهلاو لي في رواحكم، ان شاء الله باذن الله نتلاقاو مع وصفه جديده، طريقه جديده، اي recette راهي في خاطركم قولوا لي، راح نخليها على قناتي. وما تنساوش bien sûr دعموني ب j'aime، abonner، بارطاجوا لي هاد la vidéo مع الاحباب، هكا مرة مرة ندير لكم فيديو اللي يستاهل. نحبكم بزاف وتهلاو في رواحكم. سلام.